بنادم غير في ال virage، يلعبوا 100 rôle صومتهم طايحة مشي رجال dommage. تبعوا الفايدة مع الواقف هادو عندهم mille visages، دايرين ماسك تاع سبع يهفوهم غير دجاج. يجي عندك يقول لك فلان قال فيك ويقول غير خماج، يغدا عند فلان يقول له شاقول سلسة بالعواج. يموتوا على الخراط يستلموا بنادم غير في ال virage، يلعبوا 100 rôle صومتهم طايحة مشي رجال dommage. تبعوا الفايدة مع الواقف هادو عندهم mille visages، دايرين ماسك تاع سبع يهفوا هما غير دجاج. عايش عندك يقول لك فلان قال فيك ويقول غير خماش، يغدا عند فلان يقول له شاقول سلسة بالعواج. يتعلموا تهضروا في الوجه، قابلوا والهضرة en face، الهو في حالكم اللي راه معوج، في الغيب تقطعوا وتشكروا في البلاص. يا ودي تعلموا تهضروا في الوجه، يقابلوا والهضرة en face، الهو في حالكم اللي راه معوج، في الغيب تقطعوا تشكروا في البلاص. يا لطيف من هاد الوقت تسمع فيه غير قال قال، داروا فينا دار يشوهونا ردونا غوال، ما عرفوناش ما عشروناش ما يعرفوا علينا حوال. يبغوا تطيح بيك يبغوك تبقى غير في الهوال، صحاب النميمة خدمتهم يموتوا على الخبال، وجههم مبهدلين والله ما في حال. يا لطيف من هاد الوقت تسمع فيه قال قال، داروا فينا هدار يشوهونا ردونا غوال، ما عرفوناش ما عشروناش ما يعرفوا علينا حوال. يبغوا تطيح بيك يبغوا تبقى غير في الهوال، صحاب النميمة خدمتهم يموتوا على الخبال، وجههم ممسوخ مبهدلين والله ما في حال. يتعلموا تهضروا في الوجه، قابلوا والهضرة en face، الهو في حالكم اللي راه معوج، في الغيب تقطعوا وتشكروا في البلاص. يا ودي تعلموا تهضروا في الوجه، يقابلوا والهضرة en face، الهو في حالكم اللي راه معوج، في الغيب تقطعوا تشكروا في البلاص. لو كان دير فيه الخير لو كان تخدم عليه 100 عام، غير خدمة تخسر تغلط يا ودي تحسب راك في منام. يسلفوا فيه بيه ما فيهم خير ما فهموا كلام، يبغوا يزيدوا في الهضاري ويفرخوا رخاص بالعلام. لو كان صغار نسامحوهم عاودي راهم رجالة همام، يا اللي تعاودوا الهضاري فمكم ديروا له رجال. لو كان دير فيه خير لو كان تخدم عليه 100 عام، وغير خطرة تخسر تغلط يا ودي تحسب راك في منام. يسلفوا فيه بيه ما فيهم خير ما فهموا كلام، يبغوا يزيدوا في الهضاري رخاص بالعلام. لو كان صخار نسامحوهم وديرهم رجالكم، يا اللي تعاودوا الهضاري فمكم ديروا له رجال. يتعلموا تهضروا في الوجه، قابلوا والهضرة en face، الهو في حالكم اللي راه معوج، في الغيب تقطعوا وتشكروا في البلاص. يا ودي تعلموا تهضروا في الوجه، يقابلوا والهضرة.